بعلبة thon اروحوا نديروا انجح كيش بحشوة اقتصادية، رايحين تجربوهم. عجينتهم تقرمش وبزاف بنينة، رايحين ديروا بهم حالة في رمضان ولا عرضاتكم. نسبق نكرمل حبة بصل اللي كنت قطعتها صغير في شوية زيت، نفرخها بجهة ونجي ندير العجين اللي فيه 125 غرام زبدة طرية، 250 غرام فرينة، رشة ملح وفلفل اسود. نبسسها مليح ونجمع العجين بحبة بيض مع شوية ما بارد. العجين ما يتعجنش، غير طموه بين يديكم وخليوه يرتاح. وفي نفس la casserole اللي كرملت فيها البصل نحط مغرف كبيرة زبدة مع زوج مغارف كبار فرينه، نحمصهم ونزيد لهم كاس ونص حليب بالتدريج مع التحريك المستمر. نزيد فص ثوم، ملح وفلفل اسود، ونرجع للعجين اللي كان ارتاح نص ساعه. نرش الفرينة ونفتحو رقيق ونشكلو في les moules نتاعي، وراح تخرج لكم حوالي 15 mini quiche. نثقبهم بالفرشيطه ونجي نوجد الحشو. نحط البصل اللي كنت كرملته مع زوج حبات بيض ونزيد علبة thon au naturel من عند ريكامار، هذا بزاف بنين، زوج مغارف كبار جبن طري، معدنوس ودبشه، زيتون خضر، مع la béchamel اللي كنت درتها ولازم تكون ثقيلة. نخلط، نعمر direct les quiches نتاعي بلا ما نطيبهم نص طياب. نزيد شوية فرماج من فوق وندخلهم يطيبوا على 200 درجه حتى يتحمروا كيما راكم تشوفوا. و les quiches نتاعي راهم واجدين، يجيو بزاف بزاف بنان. خبيو الوصفة رمضان وهذا ما كان.